السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل غرزة جديدة سهلة وبسيطة لعمل كوفية أو عمل شال مستطيل، وممكن كمان نعمل منها بلوزة وطاقية، وممكن نكون منها أي حاجة إحنا حابينها. أتمنى أن فكرة الفيديو النهاردة تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول أعجابكم. ما تنسوش فضلا ليس أمرا إذا أعجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. عدد سلاسل البداية الخاص بغرزتنا النهاردة مضاعفات رقم 6. بفضل اشتغل 6 6 6 6 سلسلة، وفي النهاية بزود 4 سلاسل. هشتغل معاكم بخيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. نوع الخيط اللي بنشتغل بيه النهاردة هو هيمالاي افريداي سوبر لوكس، افريداي بيبي لوكس. ده بيبي لوكس يا بنات. بسيب مسافة من الخيط، وعلى فكرة بيبي لوكس وسوبر لوكس الاتنين نفس الجودة ونفس سمك الخيط، بس بيكون في اختلاف في الألوان، والاتنين انتي بيلينج ما بيوبروش خالص. بسيب مسافة من الخيط والف الخيط حلقة على الهواء، بدخل داخل الحلقة بتاعتي الف الخيط واخرج منها. طرف الخيط بشده بقى في العقدة البداية. في البداية بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف الخيط واخرج منها. بسم الله الرحمن الرحيم. 1 2 3 4 5 6. برجع 1 2 3 4 5 6، 1 2 3 4 5 6، 1 2 3 4 5 6. كده كررنا الستة اكتر من مرة. في النهاية خالص بزود 4 سلاسل. 1 2 3 4. بسيب 1 2 3 4 5 6، وفي رقم 7 ببتدي اكون صدفة مكونة من 2 عمود سلسلة، 2 عمود بلفة في نفس الفراغ. ازاي بشتغل العمود بلفه؟ بيكون عندي على الابره حلقه، بلف لفه واحده لانه عمود بلفه واحده جاي من اسمه. بيتبقى معايا حلقتين على الابره. بسيب 6 سلسله وبروح لرقم 7. برفع الحلقه الاماميه كده، وفي النهايه بنزلها تحت الابره، وبرفع على الابره الحلقتين الخلفيه والمطب اللي وراها على الابره، وابتدي اشتغل عليه. ليه عملت كده وما اشتغلتش على الحلقه الخلفيه بس؟ عشان خاطر السلسله ما تتشدش معايا لفوق وتديني فراغ بيكون شكله مش لطيف في البدايه. هسحب الخيط وهخرج معايا على الابره 3 حلقات، بلف الخيط واخرج من حلقتين، يتبقوا 2، بلف الخيط واخرج منهم. كمان عمود في نفس الفراغ، باخد سلسله او باخد سلسلتين، يعني زي ما انتوا حابين. نقدر نكون سلسله واحده او سلسلتين. الف الخيط على الابره وفي نفس الفراغ بدخل 2 عمود بلفه كمان. 1 2. هسيب من تحت فراغين، ومن فوق ما باخدش اي سلاسل. بلف الخيط على الابره وبعد 1 2، وفي رقم 3 بدخل في الحلقه الخلفيه اكون عمود بلفه 1. بلف الخيط على الابره وبعد كده 1 2، وبدخل اكون غرزه صدفه مكونه من 2 عمود سلسله واحده او سلسلتين. بس لو هتبتدي بسلسله يبقى في كل الفراغات عندك سلسله في الصدفه. لو هتبتديها بسلسلتين هتخليها دايما سلسلتين. كده 2 عمود سلسله، كمان 2 عمود في نفس الفراغ، وبكرر دوت لغايه ما بوصل لنهايه السطر. في نهايه السطر بيكون عندي عمود بلفه 1 في اخر غرزه. كده 1 2. هلف الخيط على الابره وبعد 1 2، وبشتغل عمود بلفه 1. هكرر لغايه ما اوصل لنهايه السطر، وفي نهايه السطر ارجع لكم نبتدي السطر الجديد مع بعض. في نهايه السطر بيكون ده شكل غرزتنا. بلف الخيط على الابره وبعد 1 2، وفي اخر سلسله بشتغل عمود بلفه 1. 1 2 3 سلسله، بلف شغلي الناحيه التانية فوق السلسله اللي في منتصف الصدفه، يعني بسيب العمودين اللي على اليمين والعمودين اللي على اليسار، وباجي فوق السلسله بكون صدفه جديده مكونه من 2 عمود سلسله، 2 عمود بلفه في نفس الفراغ. كده 1. تاني مره في نفس الفراغ 2، وباخد سلسله واحده وارجع تاني في نفس الفراغ عفوا. 1 2. ما باخدش اي سلاسل يا بنات من فوق. مباشرة هلف الخيط على الابرة، وهروح فين دلوقتي؟ فوق العمود اللي عندي تحت، بنزل تحت حرف الفي واشتغل عمود بلفة 1. اشتغلنا مع بعض شكل الغرزة دي تماما يعني بخطوات، كل الخطوات فيها بس مع اختلاف حاجتين.
الحاجة الاولى هي طبعا ان عدد السلاسل عندي في الصدفة كانوا 2. الجزء التاني في التغيير او في الشكل المختلف ان عندي هنا بدل العمود كنت بشتغل غرزة كلاستر مكونة من 2 عمود بلفة. مرة كنت بشتغلها امامية ومرة كنت بشتغلها خلفية. اللي يحب طبعا يتابع الغرزة التانية اتمنى طبعا هي تنول اعجابكم. برجع صدفة جديدة 1 2 عمود سلسلة، كمان مرة في نفس الفراغ 2 عمود بلفة 1 2. ألف الخيط على الإبرة وبروح فوق العمود عمود بلفة 1 وهكذا حتى نهاية السطر. والسطور كلها بتكون تكرار للسطر رقم 2. مش هقول السطر رقم 1 لسبب واحد بس، ان تحت بشتغل على سلاسل اما فوق بشتغل على غرز. فبالتالي لما ببتدي يا بنات اقول تكراري لازم تبتدي تقولي تكرارك من مكان بتشتغلي فيه على غرز. ما ينفعش تقولي التكرار من السطر الاول، بالرغم ان السطر الاول ممكن يكون هو طبعا الصح بتاعنا، لكن احنا لازم نجيب التكرار من سطر يكون فيه غرز مش سلاسل، عشان احنا تحت بنفضل نعد سلاسل لكن فوق احنا بنشتغل على شكل الغرزة مباشرة. هكمل لنهاية السطر وارجع لكم تاني. في نهاية السطر في اخر سلسلة موجودة عندي بدخل باخد منها حلقتين واشتغل عمود بلفة 1. وزي ما قلنا ان غرزتنا تكرار سطر 1 برتفع 1 2 3 والف شغلي وابتدي فوق الصدفة فوق السلسلة اشتغل صدفة مكونة من 2 عمود سلسلة 2 عمود، وبعد كده عمود بلفة ارجع صدفة عمود صدفة عمود صدفة عمود في ثالث سلسلة ارتفاع. يعني غرزتنا هي تكرار سطر 1 بس زي ما انتم شايفين غرزة بسيطة جدا وسهلة وجميلة في نفس الوقت، ممكن تكوني منها حاجات كتير جدا. اتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم، مش هطول عليكم، واتمنى كمان ان هي تنول اعجابكم وتستفيدوا منها بحاجات كتير جدا حلوة تنفعكم كده في الشتاء باذن الله. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب واستنوني فيديو جديد من وي، وما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.